السلام عليكم، معكم فردينو ولد les scorpions fidèle l'USMB. اليوم انا غادي نخاطبك باسم هادي ان شاء الله يا ربي. انا غادي ندير هاد la vidéo لواحد الدجال راه موجود في قناة الاستحمار، وكل الناس على بالكم باللي رانا في حمله لقناه الاستحمار اننا نزوحوها من ارض الجزائر، لان قناة كيما هذه عار علينا كجزائريين واحفاد الشهداء. حنا ما نذكروش درك حتى حاجة، حتى الله سبحانه عز وجل ما ندخلوش في الكلام زعما اللي باغي نقولوه لهذا الرخيص. حنا غادي نقولوا الفيديو هذا نديروه لشمس الدين، حاشا ولله لك لا عندها هذا الاسم. يقولوا له شمس. يقول له شميسو، قول له العطاي، قول له العطاي، صدقني راسي طير. اسمعني مليح، انا غادي نعطيك هاد la vidéo من عند واحد عباسي وانسان يعني جزائري قبل يكون عباسي، جزائري من اهل الغرب، وباحتراماتي 48 ولاية وخاصة الناس العاصمة كل نحبهم. يديها الريح حتى البويره المديه غادي كاع نوضهم لك باذن الله تعالى. كل المشجعين تاع فردينو طيحوا له في الفيسبوك هاد العطاي. c'est bon. يا وغادي نعطيكم الببوشه قدام نقلع نطيح له هذا شمس الدين. بحثوا رجال الامن، رجال الدرك، المختصين، بحثوا، راه عندكم الملفات وعندكم يعني les fichiers وعندكم الميكرو، خرجوا في الميكرو اسمه وشوفوا القضية اللي تخلى عليها، يا شوفوها تحش. هذا سرق الايتام مساكين، دالهم 170 مليون، اقسم بالله الذي لا اله الا هو، تاع البيار مساكين 170 مليون. هذا الرخيص داها لهم خوتنا، وحد ما ندتش وحد ما قالش يا شمس الدين علاه سرقت اموال اليتامى. هذه اموال اليتامى اللي سرقتها يا العطاي. وقاعد يعاير في الغاشي. وانت تعاير في محمد الخساني وتعاير في الناس باسم هذه القناة تاع العطايا، قناة البرديل، قناة الدعارة، قناة القحبي، قناة النقوشة. اسمعني مليح، أنا كفاردينو ما عندهمش مصداقية. واه بغيت تشكي ولا روح نيك امك، لأن أنت وصلت روحك. أنا نقول لك نيك امك، أنك أنت خربت في إنسان مجرد يقلص التمثيل يا كفنان جزائري. أن محمد الخساني ما رضاش بالدل نتاعكم في قناة الاستحمار. جاونا بالعباس خويا هنا بهدلونا، واحد قال له في المعلق، واحد ما علقش، ما جاوش عند فردينو. اسمعني مليح يا شمس الدين، انت مبشني ça fait longtemps عبر الهاتف. انا هو فردينو، كان عندي 06 07 82 92 78 53 69، هذا الرقم اللي عيطت لي به قبل لا نمحيه، وقلت لي باللي انت وتهمتني باتهام ما يليقش تتهم الرجال يا العطاي به. انا غادي نقول لك غير كلمة، نقدمك في بالعباس نيك لك السوه تاع امك، نيك امك نجيب عليك جيجمه. بغيت تشكي يا العطاي، انت روح رد روح. شوف غادي نقول لك كلمة، على خاطر محمد الخساني الخدمي يلغى، الخدمي يلغى يا الخدمي يلغى، ما بقاتش حاجة يا راه مبهدليكم يا ولاد الجزائر. يا العطايه في النهار، القحبي في النهار، الشكيمه في النهار، النوي هاد العطاي جا للسبيطار هنا شدار دار تاع الوسخ خوتنا. يا est-ce que انا كنت تنحاربهم؟ يا الكتوته هادي راك تكون تصلي توشيك ماهيش نجاسة، راه اللي عنده قط يقول لك نقيسها في السبيطار. يا قبل لا يشوف الصوالح les très importants، روح عند الكبار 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 اللي راهم يعطوك العط، وراهم يعطوك العط وما تبغيش تتكلم عليهم، قاعد تتكلم نتاع البسطاء. اما مساكين entrepreneur قليل الدخل، تهضر على اداري لا حول ولا قوة الا بالله. يعني عمرك ما درت موضوع حساس، ما روحتش لحاسي مسعود وقلت لهم هذا ال tuyau راه غادي رزق الزغابه. انا نهضرها نيشان، انا اليوم راني نقول هذه ضد الانتقادات تاع هذا الانسان اللي راكم تنتقدوا فيه. فنان يا داير غير بونجا فتنتهم غير بونجا. اخي. واه. انت éponge فتنتك، انت راهم عندك عرايا، القمايه راها عندك باينه، التصبع راه عندك باين، الحق انت هضر على تاع المدير تاعك اللي طاح في مرت ال journaliste صاحبه وطلقها من عنده الرخيص وتزوج بها. يا علاه ما هضرتش على هاد الشيء؟ هضرت على مجرد éponge. لما نشوف انا التمثيل في بعض الدول كيفاش الفنانين يمثلوا، هذا دور راه يتقلص فيه، على راك تتقد فيه. انت قد روحك على الدراهم اللي خونتهم من اليتامى مساكين، وكل الناس البيار يعرفوا بهذا الشيء. اي انسان حر في وراني داخل العاصمه، راني داخل العطاي للعاصمه. جو بربح. يا شوف، جوا جئتم، بحرا جئتم، برا جئتم، قال أركان. ليكم العطاي ليكم. انا باغي نهود الجيش تاعي، ها هو، وزيد نخلط من الشناوة، وزيد نخلط من الحراش، من بني مسوس، من الرغايات، حتى اقصى الجزائر كلهم يحبوا بردينو. انت.